السلام عليكم. اذا هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نتناولوا المعادلات المثلثيه اللي غادي نحاولوا نشرحوا فيها كيفاش كنحلوا مثل هاد المعادلات. اذا ولكن قبل داكشي غادي نشوفوا واحد خلاصه من الدرس خاص بالمعادلات المثلثيه، ثم بعد ذلك نشوفوا التمارين. اذا لحلول مثلا المعادله المثلثيه نعتبروا معادله مثلا على سبيل المعادلة في R بطبيعة الحال كوس إكس يساوي واحد عدد حقيقي. إذا على سبيل المعادلة كوسينوس إكس يساوي بحيث عدد حقيقي يتغير في المجموعة R. بطبيعة الحال هذا يمكن ياخذ قيم معينة وإكس هو المجهول. إذا أول عملية كنشوفو مثل هاد المعادلات، مثلا في المعادلة كوس مثلا كنبغيو نحلو المعادلة ديال كوس. إذا أول عملية كنشوفو هنايا كنشوفو هاد العدد هذا. إذا هنا هاد عليه بزاف ديال يعني ليه شروط باش المعادلات قبل حل. أول عملية إذا كان خص هاد ضروري يكون كينتمي للمجال ناقص واحد. بطبيعة الحال باش يكون عندي المعادلة على الأقل حل، لأن كنعرفوا بأن الكوس وبين السين محصور دائما في المجال ناقص واحد. بمعنى إذا كان هذا لا ينتمي للمجال ناقص واحد بطبيعة الحال فمجموعة الحلول مجموعة فارغة. مثلا إلا خدينا مثلا كوس إكس يساوي كمثال جوج. بطبيعة الحال هذه المعادلة لا تقبل حلا، مجموعة فارغة. علاش؟ لأن كوس محصور بين ناقص واحد وهذا العدد ما كاينش في هذا المجال هذا ناقص واحد، وبالتالي ما عندناش منها شي زاويه اللي كتحقق لها الشرط الكوس ديالها يعطيني جوج. اذا الا كان العدد هذا ما كاينش في المجال ناقص واحد فبطبيعه الحال مجموعه فارغه. بحال هذه غنديروا اس مجموعه فارغه، لان هذا العدد لا ينتمي للمجال ناقص واحد وبالتالي فالمعادله بطبيعه الحال مجموعه فارغه. اذا باش يكون عند المعادله حل لا بد يكون هذا العدد هذا في المجال ناقص واحد. اذا هذا الشرط الاول سواء بالنسبه للسين سواء بالنسبه بطبيعه الحال للكوس. إذا حنا غادي نحاولوا نشوفوا هاد الأمثلة. هذا لا بد ما نلاحظوه، يعني ضروري خص يكون محصور في المجال ناقص واحد. دابا حنا خدينا مثلا كوس إكس يساوي جوج كمثال، المعادلة هنا مجموعة فارغة يعني ما عندهاش حل. فوالا، يعني حنا غادي نعتبروا بأن هاد موجود في المجال ناقص واحد. إذا بحيث ينتمي للمجال ناقص واحد. إذا في هذه الحالة بطبيعة الحال المعادلة يكون عندها حل. إذا غنكتبو كوس إكس يساوي كوس إكس يساوي إذا هذا مادام كاين في هذا المجال ناقص واحد فعنده زاوية معينة على الأقل إذا بحيث كوس ألفا كيساوي واحد بمعنى هذا عدد وهذه كاينة زاوية اللي كتحقق الشرط كوس ألفا يساوي ومنه إذا كوس إكس يساوي نعوضوه كوس ألفا. إذا فوا كنكتبوها هكا بمعنى كوس يساوي كوس، ولاحظوا معايا خص يكون المعامل هنا واحد إذا عندي كوس إكس تساوي كوس ألفا. إذا مباشرة الحلول ديال المعادلة اللي تكتبوها هكا إكس تساوي ألفا زائد جوج كابي، والحل الثاني هو ناقص ألفا يعني الحل المقابل زائد جوج كابي ينتمي للمجموعة زد بطبيعة الحال. إذا هذه هما الحلول في المجموعة R بالنسبة للمعادلة كوس إكس يساوي كوس ألفا. بطبيعة الحال هنا شفناها حسابيا أبخي يعني غنشوفوها ميدانيا في الدائرة المثلثية. إذا خص ينتمي للمجال ناقص واحد. إذا كنوضعو هاد كوس عنده واحد الزاوية اللي كتحقق كوس ألفا يساوي ونكتبو إذا كوس إكس يساوي كوس ألفا. إذا بما أن عندنا كوس يساوي كوس بمعنى الحلول يعني المجهول عندنا هو إكس غيساوي ألفا زائد جوج كابي، والحل الثاني هو ناقص ألفا زائد جوج كابي. وكنديرو مجموعة الحلول بطبيعة الحال في R نكتبوها هكا. إذا اس تساوي دونك نكتبوها هكا الحل ناقص ألفا بلس دو كابي لا مثلا union تيرال ألفا بلس دو كابي بارتيان زد. إذا هي مجموعة الحلول ديال المعادلة. أعتقد أنه واضح. كتبقى لنا الحالة اللي عندنا مثلا كياخذ ناقص واحد
ولا ا كياخذ واحد ولا كياخذ صفر. هنا حالات خاصه بالنسبه للمعادله، لان هنا كيكون حل واحد، يعني ما غاش نديروش الحلول. اذا الحاله الى عندنا مثلا الى خدا ا ناقص واحد مباشره، ا هو ناقص واحد، يعني نكملوا دائما بالنسبه للكوس. دونك حلول هذه المعادله على طبيعه الحال الى عندنا كوس اكس يساوي ناقص واحد، واضح بانه الحل تمثيل الدائره المثلثيه، هنا غادي يكون عندنا حل واحد بمعنى ان اكس يساوي بي بلس دو كا بي. فوالا، اذا هذا هو الحل. اذا اس هي بي بلس دو كا بي، بطبيعه الحال كا ينتمي للمجموعه زد دائما. فوالا، اذا هذا هو الحلول ديال المعادله بالنسبه لناقص واحد. اذا بالنسبه لناقص واحد وكذلك بالنسبه لواحد وكذلك بالنسبه للصفر كيكون حل واحد، يعني ما كيكونوش جوج الحلول. اما بالنسبه للبوست فهناك حلين، الفا وناقص الفا في الحالات الاخرى. كذلك نشوفوا الحاله ديال ا يساوي واحد، الى عندنا ا كياخذ واحد بطبيعه الحال، فالحل ديال المعادله كوس اكس يساوي واحد مباشره. الزاويه اللي كتحقق هادشي هي الزوايا اللي كتكتب على الشكل دو كا بي، دائما كا ابارتيان زد. اذا نكتب اس مجموعه الحلول هي دو كا بي avec K appartient à Z. فوالا، إذا هذو هما الحالات اللي عندنا. إذا شفنا الحالة إذا كان أ مقصور بناقص واحد، يعني إذا كان عندنا كوس ألفا يساوي يعني كوس ألفا هو أ، إذا كنحطو كوس إكس يساوي كوس ألفا كنحطو في الحالة العامة عندنا جوج ديال الحلول. الحل الأول هو ألفا زائد دو كا بي، والحل الثاني هو ناقص ألفا بلس دو كا بي. هذه في الحالة العامة، ولكن كاينين حلول خاصة، يعني إلا عندنا ناقص واحد ولا عندنا واحد هنا كيكون حل وحيد، هو هذا مثلا كوس اكس يساوي موان 1 سي اكس est égal بي بلس دو كا بي. والحل بالنسبه ل 1 يعني واحد كوس اكس يساوي واحد، يعني هذا الحل ديالها هو دو كا بي. اذا الا رسمت الدائره المثلثيه غتبان هذه الحلول هذه. فوالا، كاينه حاله ديال ا سي ا ايكال 0، غنشوفوها. دونك سي ا إلا خدا ا صفر، دونك عندنا ا سي ا إيكال 0. دونك كذلك هنا عندنا حل واحد، دونك كوس اكس إيكال 0، يعني أن اكس يساوي بي سور 2 بي سور 2 بلس كا بي فقط، ماشي دو كا بي بلس كا بي. دونك نكتب مجموعة الحلول بنفس الطريقة، اس هي بي سور 2 بلس كا بي، دائما كا ابارتيان ا لونسومبل زد. فوالا، إذا هادو يعني في الحالة العامة المعادلة كوس اكس تساوي كوس الفا عندها حلين، هما الفا زائد دو كا بي، والحل الثاني هو المقابل ديال الحل الاول. ولكن في بعض الحالات الخاصة اللي شفنا هنا ناقص واحد وواحد والصفر راه كيكون حل واحد ومالو. فوالا، هذه كنهضر على المجموعة الحلول في المجموعة ار بطبيعة الحال. من بعد غادي نشوفو كيفاش نحلو معادلة في مجال. أعتقد أن يعني الخلاصة فقط ديال الدرس يعني. إذا غادي نحاولوا نشوفوا أمثلة أمثلة على هذه. يعني نعتبروا مثلا المعادلة مثال، نعتبر المعادلة التالية، نحاولوا نحلوا هذه المعادلة بمجموعة ار. دونك نعتبروا المعادلة مثال كوس إكس مثلا. إذا نكتب في ار المعادلة كوس إكس مثلا تساوي 1 على 2 كمثال، ونحلو ديال المعادلة في المجموعة ار. إذا بنفس الطريقة إذا كنلاحظوا بأن 1 على 2 بطبيعة الحال كينتمي للمجال ناقص واحد، وبالتالي على الأقل كاين حل ديال المعادلة. إذا نحاولوا نكتبوا بحال هكا. إذا خصنا الأولى هذه كوس استرجعني على كوس، إذا هذا هو أ، يعني خص واحد كوس ألفا اللي كتعطيني 1 على 2، بمعنى شكون هي الزاوية اللي الكوس ديالها غادي يعطيني 1 على 2. إذا واضح بأن الزاوية لكم يعني، إذا غنكتب كوسينوس إكس تساوي كوس ديال بي على 3. كوس بي على 3 هو 1 على 2. فوالا، إذا هنايا عندي كوس كتساوي كوس، إذا يمكن نطبق القاعدة. إذا الحلول مباشرة إكس تساوي بي على 3 زائد 2 كا بي، والحل الثاني شفنا بأنه هو الحل المقابل هو ناقص ألفا، بمعنى ناقص بي على 3 زائد 2 كا بي، بحيث كا ينتمي للمجموعة زد. ونكتب الحلول اس مجموعة الحلول. إذا موان بي سور 3 بلس 2 كا بي union P
sur 3 plus 2kp avec k appartient à z. يعني عدد نسبي. فوالا ونكون عطيت الحلول. إذا هذه الطريقة لحلول المعادلة في R فقط كيفاش نعوضوا هذا العدد الزاوية ديالو اللي الكوس ديالها كيعطيني هذه القيمة هذا هو ولكن لاحظوا بأن الشرط خص هذا العدد هذا يكون محصور بين ناقص واحد وواحد وفعلا واحد على جوج كينسمي المجال ناقص واحد واحد. فوالا إذا هذه الطريقة لحلول المعادلة السهلة أعتقد أنه بسيط يعني في R. فوالا غنشوفوا مثال ثاني مثلا نفس القيمة ولكن نفس الطريقة يعني ولكن غنغيروا فقط يعني القيمة ديال العدد الزاوية غنغيروا الزاوية نشوفوا تعطينا في الحلول ديالها. فوالا إذا هنا غادي نحاولوا ناخذ مثلا قوس مثلا حل في R دائما نديروا حل في R المعادلة التالية مثلا كوس إكس يساوي ناقص واحد على جوج نغيروا غير الإشارات هذه. فوالا يعني كوس إكس كيساوي ناقص واحد على جوج دائما في R. إذا شنو غندير هنايا؟ إذا لاحظوا القاعدة شنو كتقول لي؟ كوس يساوي كوس. لاحظوا هنا المعامل واحد وهنا المعامل واحد. إذا شنو غندير هنايا؟ كنعطي عندنا كوس إكس كيساوي ناقص واحد على جوج. إذا شنو غندير؟ غادي نجي نكتب أول حاجة هذه الإشارة نخليها حتى التالي وغنشوف دونك أولا يعني غناخذ واحد على جوج. شكون هي اللي كتعطيني واحد على جوج؟ هي بي على ثلاثة. إذا غنكتب كوس إكس نخليهم هنا ناقص كوس ديال بي على ثلاثة. فوالا إذا شكون كنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ بأن هنايا عندي واحد هنا ولكن هنا ناقص واحد بما أنه ميمكنليش نعطي الحلول. إذا خص يكون هنا واحد وهنا واحد. إذا باش تعطيني كوس كتساوي كوس لأن القاعدة شنو كتقول لي؟ كوس إكس إيكال كوس ألفا. هذه يمكن لي نعطي الحلول. إذا عندي إشكال ديال هذا الناقص يعني لابد ما نتخلص من دوس لابد ما نحيدو يعني غندير كوس تساوي كوس. إذا كيفاش غنحيد هذا الناقص هذا؟ تو سامبلومون كندير بحال هكا كوس إكس كتساوي لي كوس وكندير هنا بي يعني الزاوية بي وكنحيد منها بي على ثلاثة وكيمشي لي هذا الناقص حيت هذه كتعطيني هذه. حيت في الدائرة المثلثية رسمنا الدائرة المثلثية غادي نلقاو هذا الشيء هذا لأن ناقص واحد على جوج يعني في الجهة السالبة هي يعني بي على ثلاثة يعني في الجهة الأخرى وبي ناقص بي على ثلاثة كذلك كتعطيني ناقص واحد على جوج. إذا مازال غنشوفوها ميديانيا لأن دابا غنشوفوها حسابيا. إذا اللي عندكم هنا الموان خارج هنا الناقص في الكوس يعني باش تخلص من هذا الموان باش ترجع كوس كتساوي كوس. إذا شنو كنديرو كوس بي ناقص بي على ثلاثة حيت إلا حسبنا هذه راه كتعطينا هذه راه شفنا في التبسيط يعني. إذا عندنا هذا العدد كي ديال فردي واحد. إذا كتحيد هذه كتعطيني ناقص كوس ديال ناقص بي على ثلاثة ولكن شفنا بأن الكوس دالة زوجية يعني فونكسيون بير يعني كوس موان ألفا شفناها كوس موان ألفا هي كوس ألفا وبالتالي هذه القيمة هذه راه هي هذه. دابا تخلصنا من الموان دونك غنحل المعادلة يعني كوس إكس كتساوي لي كوس جوج بي على ثلاثة وبطبيعة الحال عندي كوس كتساوي كوس دابا يمكن نعطي الحلول تبقى الخاصية اللي عندي دونك إكس هو 2 بي سور 3 بلس 2 كابي والحل الثاني دائما في الكوسينوس هو الحل المقابل ديال هذا سي موان 2 بي سور 3 بلس 2 كابي avec k appartient à l'ensemble زد بطبيعة الحال نعطي الحلول ديال هذا اتحاد هذا بطبيعة الحال. فوالا إذا هادو هما الحلول ديال المعادلة. فوالا إذا إلا عندنا هنا موان في الحالة إلا عندنا هنا بلوس راه يعني راه باينة. إذا إلا عندكم هنا موان في هذا العدد ناقص إذا هذا الناقص هذا كنتخلص به هو بالنسبة للكوس كندير كوس بي ناقص الزاوية ونعطي الحلول ديال المعادلة. بطبيعة الحال مجموعة الحلول غنديرو هذا اتحاد هذا. فوالا إذا هذا فيما يخص الحلول ديال الكوس في المجموعة R بطبيعة الحال. ناخذ مثال آخر. مثال ثاني ثالث. إذا حل في R نعتبر معادلة حل في R المعادلة التالية كوس مثلا 2 إكس تساوي لنا ناقص كوس إكس. فوالا إذا عندنا كوس موان 2 إكس إيكال موان كوس إكس. بطبيعة الحال هنايا إذا شنو قلنا طبقا لهذا
إذا عندي هنا الموان. إذا أول عملية غندير امتداد الموان تسترجع لي كوس كتساوي كوس. إذا شنو غندير؟ إذا بنفس الطريقة غندير كوس دوز إكس إيكال كوس شنو غندير بي ناقص هادي إكس هادي اللي عندي هادي هي ألفا دونك موان إكس صافي. وهادي راه كتعطيني هادي دونك ونحل المعادلة بالشكل هادي كوس يساوي كوس بمعنى دوز إكس هي بي موان إكس بلس دو كابي. والحل الثاني هو دوز إكس إيكال هو الحل المقابل ديال هذا اللي هو موان بي بلس إكس بلس دو كابي. فوالا ونزيد نكمل المعادلة يعني 3 إكس اي بلس دو كابي إكس موان بي بلس دو كابي. بمعنى الحلول غيكونوا بحال هكا دونك إكس سي بي sur 3 plus 2 kp sur 3 والحل الثاني بطبيعة الحال هو موان بي بلس 2 kp avec k appartient à l'ensemble Z. بطبيعة الحال ندير هذا الاتحاد هذا اللي بغينا اس يساوي دونك سي موان بي بلس 2 kp اتحاد بي sur 3 plus 2 kp sur 3 k appartient à l'ensemble Z. Voilà. إذا بنفس الطريقة عندنا كوس دوز إكس إيكالامون كوس إكس بنفس الطريقة هادي هي دابا الزاوية ألفا وهي مجهولة دونك هنا الناقص غنحيدو واش بكوس بي ناقص إكس دائما بي موان الزاوية باش يمشي ناقص وكنحل المعادلة عادية كنجبد إكس فوالا. إذا غادي نشوفو المعادلة ديال السين كيفاش غنحلو بها بنفس الطريقة. إذا نشوفو مثال ولا نشوفو خاصية ومن بعد ذلك نشوفو مثال. إذا نشوفو دابا السينوس إذا مثلا حل فعال بالنسبة للحلول ديال السين بصفة عامة مجموعة ار. قلنا مثلا نحلو معادلة دائما هاد أ دائما تنتمي لمجال ناقص واحد. دونك إلا بغينا نحلو هاد المعادلة هادي مثلا دونك غنديرو مثلا سين إكس سين إكس يساوي أ بطبيعة الحال أ موجود في المجال ناقص واحد. إذا غادي نعتبر واحد الزاوية إذا بحيث ناخذ مثلا سين أ هو ولا بليتو هو الزاوية ديالو يعني كتعطيني هي سين ألفا مثلا. فوالا. إذا المعادلة بحال هكا واش غندير؟ غندير سين إكس تساوي سين ألفا تكافئ ولكن الحل اللي هنا إذا الحل الأول هو ألفا زائد دو كابي ولكن الحل الثاني السينوس ما كنديروش الحل المقابل دونك كنديرو بي ناقص هاد الحل ناقص ألفا زائد دو كابي كا أبارتيان الزد وندير مجموعة الحلول اس دائما الحل الأول الحل الثاني اتحاد الحل. إذا اتحاد ألفا بلس 2 كابي avec k appartient à l'ensemble Z. فوالا. يعني كيحسبوا فقط الحلول بين الحل ديال السين والكوس هو أن في الحل الثاني بالنسبة للكوس يكون هو الحل المقابل ولكن السينوس كيكون بي ناقص ألفا بلس 2 كابي. مازال نشوفوا الترتيب ديال الدائرة غتبان لكم مزيان إذا فقط أنا كنخدمو حسابيا ومن بعد غنشوفوا ميديانيا كيفاش كنحصلوا على هاد الحلول. فوالا. إذا بالنسبة للسينوس هادو هما الحلول في الحال. إذا الحل ألفا بلس 2 كابي والحل الثاني هو بي موان ألفا بلس 2 كابي وبالتالي اس مجموع الحلول هو هذا الاتحاد هذا. فوالا. إذا غنشوفوا مثال لحلول المعادلة السينوس. إذا مثلا غناخدو حلول فعال دائما نخدمو على المجموعات ثم بعد ذلك نشوفو على مجهول. إذا مثال حل فعال المعادلة التالية مثلا سين إكس تساوي جذر جوج على جوج كاين مثال. فوالا. إلا بغينا نحلو ديال المعادلة سين إكس تساوي جذر جوج على جوج. أول عملية كنشوفو
خصنا نتيقنوا منه هو ان هذا العدد خصو يكون في المجال ناقص واحد واحد، سينو راه الحل ما كاينش مجموعه فارغه. اذا بطبيعه الحال جذر جوج على جوج فهو ينتمي للمجال ناقص واحد واحد، وبالتالي كاينه زاويه اللي السين ديالها كيعطيني جذر جوج على جوج اللي هي بي سور 4. فوالا. اذا غادي نعوض، اذا غندير سين اكس تساوي سينوس ديال بي على 4. ونطبق القاعده ديالي. فوالا. دونك سين ايكال سين عوض. دونك تقريبا على الجوج اكس، دونك اكس هو بي على 4 زائد 2 كاب بي. الحل الثاني بطبيعه الحال هو بي ناقص الفا، بمعنى بي ناقص هاد الحل الاول. دونك بي موان بي سور 4 بلس 2 كاب. K appartient à Z. Voilà, on calcule. Donc X, c'est P sur 4 plus 2KB. بطبيعة الحال الحل التالي هو 3 P sur 4 plus 2KB. Avec K appartient à l'ensemble Z. On dit بطبيعة الحال هذا الاتحاد هذا، دونك S واضح. إذا S هي P sur 4 plus 2KB union 3 P sur 4 plus 2KB avec K appartient à l'ensemble C. Voilà. إذا هذه الطريقة اللي حلول المعادلة سين. فوالا. استعمال خاصية مباشرة. الحل الأول هو ألفا بلس 2 كابي، والحل الثاني هو بي موان ألفا بلس 2 كابي كما شفنا في هذا المثال. فوالا. غنشوفو حالات يعني هكا. إذا كانت هذه القيمة سالبة يعني كما شفنا بالنسبة للقوس. إذا نشوفو عندنا قيمة سالبة، نشوفو نفس العدد نفس القيمة. غندير في الفعل دائما سينوس إكس موان راسين دو 2 سور 2 ناقص جذر جوج على جوج. فوالا. إذا هنا نفس الطريقة، عندي هنايا قيمة سالبة. إذا نفس الطريقة غندير سين إكس كنخلي هاد الناقص والزاوية هي بي راه، غندير ناقص سينوس بي سور 4. فوالا. إذا هي موان سين بي سور 4. إذا شنو الإشكال اللي عندي هنا هو أن عندي هنا الناقص. بما الخاصية شنو كتقول لي؟ سين يساوي سين. عاد باش يمكن لي نعطي الحلول. إذا خصني نتخلص من هذا الناقص هذا. إذا كنعرفو بأن الدالة سين فونكسيون امبير، بمعنى سي موان ألفا سي موان سين ألفا. فوالا. إذا واضح بأن سي موان ألفا هي موان سين ألفا، لأن الدالة فردية فونكسيون امبير كتحقق العلاقة هذه. بمعنى الناقص اللي وسط السين هنا اللي وسط الزاوية راه يمكن لي نخرجو لهنا. إذا شنو غنديرو هنا؟ هذا الناقص هذا فقط غنتخلص منه، ندير ناقص هنا. دونك سين إكس تبقى لهاد القاعدة هذه. دونك هذا موان ألفا، دونك كتعطيني هي سين ديال موان بي سور 4. فوالا نحيد الناقص. فوالا. ماشي بحال القوس، القوس اللي في القوس درنا بي ناقص لأن القوس دالة زوجية. قوس موان ألفا سي قوس ألفا. مي لا فونكسيون سين فونكسيون امبير. دونك سي موان ألفا سي موان سين ألفا. إذا هذا المعادلة نحيدوه باش باستعمال هذه العلاقة. إذا هي سي موان بي سور 4. فوالا كنحلو دابا سين يساوي سين. عندي هنا واحد وهنا واحد يمكن لي نحيد دابا سينوس. إذا إكس تساوي موان بي سور 4 بلس 2 كابي. والحل الثاني شنو هو؟ بي ناقص الحل اللي عندنا. إذا الحل اللي عندنا هنا شنو هو؟ بي دونك ناقص ألفا هي هذه. دونك الموان مع الموان غادي يعطيني زائد، لأن بي ناقص ألفا بي سور 4 بلس 2 كابي. إذا بطبيعة الحال تعطيني اس إكس هي موان بي سور 4 بلس 2 كابي. والحل الثاني إكس سي 5 بي سور 4 بلس 2 كابي. K appartient à Z. فوالا. إذا نعطي مجموعة الحلول كما درت. إذا واضح بأنه إلا عندنا المعادلة سينوس إذا كنتخلصو منه باش استعمال بأن الدالة سين دالة فردية، وبالتالي فناقص نجيبو وسط لداخل هنا صافي نعطي الحلول. وإنما الحل الثاني كيكون هو بي ناقص ألفا. بمعنى إلا كان هذا هو الحل الأول شنو كنديرو؟ كنديرو الحل الثاني هو بي ناقص ألفا، بمعنى ناقص هاد الحل اللي عندي هنا. دونك بي موان موان تعطيني سي 5 بي سور 4. فوالا. إذا أعتقد أنه واضح بالنسبة للحلول ديال المعادلة ديال السين وبيان ديال القوس. إذا شفنا الحالات إلا عندي موجب
ولا عندي سالب كذلك بالنسبه للقوس راه شفنا. اذا دابا غادي نحاولوا نشوفوا نحلوا في مجال باش نخدموا على ار، نخدموا على مجالات، غناخذوا نفس المعادله مثلا هذه، نحاولوا نحلوا هذه المعادله في المجال. اذا مثلا المعادله اذا نحل في المجال مثلا ناقص بي ناقص بي حتى بي مثلا. المعادله مثلا سين نبداو بالكوس كوس اكس باغ اكزومبل ان دومي. فوالا اذا هنا المطلوب هو في المجال ناقص بي حتى بي. اذا شفنا الحلول ديال هذه دابا هما دابا شويه. اذا هما اكس في ار كنعطي الحلول في ار بي على 3 بلس لو كرا بي اكس موان بي سور 3 بلس لو كرا بي. هذه الحلول في المجموعه ار، ولكن هو المطلوب هو الحلول في المجال ناقص بي حتى بي. اذا شنو غندير انايا؟ فقط كنجي هاد الحلول هادو كنحطهم في هاد المجال اللي عندي. اذا غادي نبداو بالتقطيع. هاد الحلول كتحطهم في هاد المجال باش تلقى القيم ديال كا. اذا كندير عمليه ديال التقطيع باش نحصل على القيم ديال كا. اذا انا غناخذ مثلا بي على 3 الاول بلس لو كا بي محصور بين ناقص بي و بي. اذا كنختار هاد الحل هذا باش نلقى القيم ديال كا. فوالا اذا بطبيعه الحال غنحيد بي عمليه حسابيه ناقص 1 على 3 زائد 2 كا وهنا كندير 1. فوالا اذا غنجيب هذا الجي غتعطيني 4 على 3 2 كا وندير هذا الجي دونك 2 على 3 دونك نقسم على 2 دونك هي 4 على 6 وهنايا 2 على 6. اذا هنايا الاختزالات بطبيعه الحال غتعطيني كا هنا محصور بين 2 على 3 وبطبيعة الحال 1 على 3. فوالا تقريبا شي غلطة هنا دونك فوالا موان 4 sur 3 موان 4 sur 6 موان 2 sur 3. فوالا دونك موان 6 موان 4 sur 3 وي دونك 1 موان 1 sur 3 ça fait 2 sur 3. Voilà, donc on a si moins 2 sur 3 et 1 sur 3. إذا أنا غادي نشوف القيم اللي كاينة في هذه المجموعة زد هنا. إذا ندير واحد المجال بحال هكا، هنا شحال عندي ناقص 0.، وهنايا 0.. إذا العدد اللي كاين هنايا اللي كينتمي للزد في هذا المجال هذا، يعني اللي كيحقق أنه عدد نسبي، عندي ناقص 0.0 و 0.0. إذا العدد اللي كاين في هذا المجال هذا هو اللي غناخذ اللي نسبي. لونسومبل زد. إذا شنو هو العدد بين ناقص 0.0 و 0.0؟ شنو هو العدد اللي كاين؟ إذا كاين عدد واحد كا هو 0، هو العدد الوحيد اللي كاين هنا. دونك وبالتالي نجي نعوضو في الحل اللي غطاس. إذا إكس إلا خدا كا 0 غادي نعطي إكس هي بي على 3. فوالا إذا عملية تقدير بسيطة يعني كنحطو العدد اللي عندي القيمة ثم كنجبدو القيم ديال كا. فوالا إذا في هاد الحالة عندنا كا تساوي 0 لأن كان ناقص 0.0 وكنعرف بأن ك عدد نسبي تنتمي لمجموعة زد. إذا القيمة اللي غياخذ هنا في هذا المجال هي 0 ونجي نعوضو في الحل اللي عطاك غيعطيني بي على 3. فوالا نفس الطريقة بالنسبة للثاني غادي نختارو بنفس الطريقة. إذا إلا اخترناه بطبيعة الحال غادي نلقاو يعني بنفس غنديرو عملية حسابية غادي نلقاو باش منطوروش غنلقاو ك حتى في الحل الثاني إلا اخترنا هذا غادي نلقاو كا يساوي 0. إذا من إكس كتساوي ناقص بي على 3. فوالا إذا غتكون عندي مجموعة حلول وبالتالي كندير اس. إذا الحلول ديال هاد المعادلة هادي فوالا هما ناقص بي على 3 و بي على 3. فوالا إذا اس مجموعة حلول هي ناقص بي على 3 و بي على 3. فوالا بالطريقة نكون حليت المعادلة في المجال اللي عندي. إذا هنايا اللي كيعطيكم مجال يعني حسابيا كتلقى الحلول اولا في المجموعه ال ثم بعد ذلك كنطرو في المجال اللي عطاونا الحلول كنحصروهم باش نجبدو القيم ديال كا، مع العلم ان كا عدد نسبي. بحال هنايا لقينا كا محصور بين ناقص 0.0 و 0.، بمعنى العدد النسبي اللي كاين هنا في هذا المجال هذا هو 0 وحده. اذا نعطي كا
في الحل وغنلقى بي على 3. كذلك بالنسبه للثاني الى اعطيتيه غتلقى كا هو صفر، بمعنى هو ناقص بي على 3، وبالتالي مجموع الحلول الحلين هما ناقص بي على 3 وبي على 3. بطبيعه الحال يمكن نديروها ميدانيا باستعمال الدائره المثلثيه، ملي غنشرحوا يعني بطريقه ميدانيه مباشره بلا ما نقطروا يعني باش نربحوا ديال الوقت، ولكن حسابيا هي يعني حسابيا بهذه الطريقه هذه، وانما نقدروا نجبدوا الحلول مباشره من الدائره المثلثيه. فوالا. إذا ناخذ مثال ناخذ مثال آخر، دائما ناخذ مثلا قوس، مثلا مراسين دو سي 2 باغ اكزومبل، دائما ناخذ المجال ناقص بي تاع بي. فوالا. إذا نديرو مثال آخر، إذا الحل في المجال مثلا ناقص بي المعادلة كوس إكس موان راسين دو سي 2. إذا بنفس الطريقة، إذا لاحظوا بأن عندنا الموان نرجعوا للخاصية اللي كتبنا، يعني أول حاجة كدير كتحل في المجموعة R، يعني كنديروا الحلول في المجموعة R، ثم بعد ذلك كنسجلوا في المجال عندنا. إذا غنحلوا المعادلة في المجموعة R، إذا كوس إكس يساوي، يعني قلنا الموان كنخليو، إذا موان كوس بي سيو 4، ولكن عندي هنا موان. إذا شنو قلنا في الموان؟ إذا باش نتخلصوا من الموان كنديروها شنو؟ كنديرو بي ناقص الزاوية اللي عندي، إذا غندير كوس إكس c'est le moins écrit et on cos P moins P sur 4. Voilà. Donc, on a dit cos X, il y a cos 3P sur 4. Et donc, X, vous savez, 3P sur 4 plus 2P. والحل الثاني في القوس طبيعة الحال المعروف هو الحل المقابل ديال هذا، يعني هذا هو ناقص 3P على ما زائد 2K. K appartient à Z. هذه الحلول في المجموعة هذه، وإنما المطلوب مني هو المجال، هو الحل في المجال ناقص بي حتى بي. إذا بغيتي نحل في هذا المجال ناقص بي حتى بي، بنفس الطريقة اللي درت أنايا غادي نأطر الحلول اللي عندي، نأطرهم فاش في المجال ناقص بي حتى بي، بهذه العملية هذه. دونك غندير بحال هكا 3 بي سور 4 غنحصرها بين ناقص بي و بي بلس 2 كا بي، 3 بي سور 4 plus 2K. فوالا. إذا غادي نلقى نفس العملية اللي درت هنا، غادي نبقى نختزل حتى نلقى ك محصور بين هذين. إذا إلا أطرنا غادي نلقاو بأن ك كتساوي صفر، إذا الحل غيكون هو 3 بي سور 4. فوالا. فوالا إذا تقريبا أنه باينة. غتطرو نفس العملية اللي درت هنايا حتى تلقى القيم ديال ك. إذا وكذلك إلى الطرس الثاني بنفس الطريقة، ناقص 3 بي على 4 زائد 2 بي ناقص بي و بي. إذا لي كالكول يعني غادي نلقاو ك تساوي صفر، وبالتالي غيكون الحل هو موان 3 بي سور 4. فوالا. ونعطي الحلول، إذا الحلين هما 3 بي سور 4 إي موان 3 بي سور 4. فوالا. إذا أول عملية كنديرو هو أن كنحلو المعادلة في المجموعة R، وإلا عطاونا مجال كناخدو دوك الحلول اللي لقينا كنحطوهم في المجال اللي عندنا، ونلقاو القيم ديال ك اللي هو عدد نسبي لونسومبل زد. دوك القيم اللي لقينا كنعوضوهم، يعني نقدر نلقى مثلا ك صفر ونلقى قيم وحدين اخرين، يعني شحال ما كانت القيم ديال ك كنعوضوهم في الحلول ديال المعادله. هنا مثلا لقيت مثلا لقيت مثلا ك هي صفر وناقص واحد مثلا، نمشي نعوض ك صفر تعطيني واحد الحل، ونمشي عاوتاني نعوض ك بناقص واحد وتعطيني حل اخر. فوالا. إذا هذه حسابيا، ومن بعد غنشوفوا كيفاش كنجبدوا النيس مباشره، كيفاش كنجبدوا الحلول من الدائره المثلثيه، يعني بلا ما نقطروا ولكن هذه حسابيا ضروري نعرفوها. فوالا. إذا اعتقد انه واضح. يعني ناخذ مثال اخر بالنسبه للسين. ناخذ السينوس مثلا، نغيروا مثلا شكون المنطقه. إذا مثلا حل في مجال مثلا ناخذ 0 بي مثلا، المعادله التاليه سين اكس تساوي 1 على 2. فوالا. إذا نفس العمليه، أول حاجه عندنا 1 على 2 بطبيعه الحال كينتمي للمجال ناقص 1 1، إذا الحلول كاينين.
اذا غادي نشوف الزاويه اللي كتعطيني 1 على 2 اللي السين ديالها كيعطيني 1 على 2 غادي نعوضو. اذا سين اكس واضح لنا سين بي على 6. اذا غنكتب الحلول في المجموع ال بي على 6 زائد دو كابي. والحل الثاني هو السينوس. قلنا شنو كنديرو بي ناقص هاد الحل. دونك صافي بي موان بي سور 6 بلس دو كابي avec K appartient à l'ensemble Z. Donc X pi sur 6 plus 2KP X 5 pi sur 6 plus 2KP. K appartient à l'ensemble Z. Donc l'ensemble R. ولكن نطلب مني شنو هو؟ نطلب مني هو المجال 0 دو بي. إذا شنو غندير؟ غادي نجي نختار هاد الحلول اللي لقيت. نضرب في المجال اللي عندي اللي هو 0 دو بي. إذا غنضرب هاد الحلول اللي لقينا. إذا أول عملية كنحلو في المجموعة هذا ثم بعد ذلك كنأثرو في المجال اللي عندنا. إذا نختارو هاد الحلول اللي لقينا. نبداو بي على 6. إذا عندي بي على 6 بلس 2 كا بي محصورة في المجال 0 دو بي. إذا كنقلب على القيم ديالها. إذا غادي نختزل تمشي بي مع بي غتبقى لي 1 على 6 دونك سي موان 1 سور 6 2 كا. وهنا تبقى لي جوج 2 موان 1 سور 6 11 سور 6 فوالا. ونقسم على جوج بطبيعة الحال. دونك كا بي ناقص 1 على 12 11 على 12 فوالا. إذا غنديرو التصريف بحال هكا. عندي ناقص 1.12 دونك سي 0 فيرغول. وهنا عاوتاني 0 فيرغول. إذا القيم اللي كاينين هنايا في هذا المجال اللي نسبية هي ك تساوي 0 كاين 0 وحده. نجي نعوض دابا في الحل اللي لقيت. إذا إلا خدينا كصفر نجي نعوض هنا في الحل تعطيني إكس هي بي على 6 الحل. إذا هو واضح. بنفس الطريقة العملية الثانية بنفس الطريقة غنديروها. دونك الحل الأول هو بي على 6 بنفس الطريقة نقطرو الثاني. إذا الحل الثاني نقطرو دو كا بي 0 اي دو بي نفس العملية. غادي نلقى الحل نفس العملية. دونك إلا قطرنا غادي نلقاو كا تساوي 0. إذا نتوما نديرو عملية حسابية. إلا عطاتي هاد القيمة بنفس الطريقة اللي درنا هنايا غتعطيك كا 0 دونك غتعطينا إكس هي تساوي بي على 6. وبالتالي مجموعة الحلول هي بي على 6 و 5 بي على 6. فوالا. سي تري فاسيل. فقط يكفي نضبطو مزيان الخاصيات. فوقاش كنديرو بي ناقص فوقاش الحلول يعني واش كنديرو. ولكن يعني ملي غنستناو ان شاء الله الدائرة المثلثية غادي يبان مزيان الحلول. يعني حتى هاد العملية ديال التقطير هادي نقدرو نستغنيو عليها إلا كنا كنخدمو في الدائرة. إلا بغينا نستغلو الدائرة المثلثية نعطيو الحلول مباشرة. وغادي نشوفوها ان شاء الله ميدانيا الدائرة كيفاش كنحدو مباشرة الحلول بجوج العمليات الحسابية بحال هكا. ولكن ضروري نعرفو كيفاش نحدو حسابيا. إذا فوالا. أعتقد أنه واضح يعني الحلول ديال المعادلات واضح. إذن أعتقد أنه تقريبا الشيء اللي كاين في هذا بالنسبة للمعادلات ديال الكورسوسين. من بعد إن شاء الله غادي نشوفو المعادلات ديال الطونجونس. كذلك غادي نشوفو يعني كيفاش كنجبدو مباشرة الحلول من الدائرة المثلثية بمعنى مبيانيا. يعني حتى التقطير ديال دوكا إلى آخره ربما يدي الوقت يعني خصوصا في الامتحان. يعني نجبدو مباشرة الحلول من الدائرة المثلثية بلا ما نرجعو للعملية ديال التقطير. ولكن بعض المرات يعني كيفرض علينا يعني التمرين أننا نأطرو يعني. إذا أول عملية كنديرو حنا كنحلو في المجموعة
الحلول اللي معروفين في ار. دونك الى عطاونا مجال كنحاولوا يعني نطروا الحلول اللي لقينا، والقيم ديال الكا اللي هو عدد نسبي لونسومبل زد هو اللي كيحدد الحلول كيما شفنا هنا. فوالا اعتقد انه واضح، يعني فقط هنا تمارين تطبيقيه بالنسبه للدرس. اذا نتمنى انه تكونوا يعني فهمتوا الطريقه لحلول المعادلات المثلثيه، سواء بالنسبه للار سواء بالنسبه للمجال. كما انه بالنسبه للمجال يعني حاله خاصه ديال ار، لان كنديروا اولا الحلول في المجموعه ار، ثم بعد ذلك كنشوفوا الحلول في المجال اللي عندنا. اذا ان شاء الله حتى مره اخرى ان شاء الله وغادي نشرحوا المعادلات ديال طونجونت، كذلك نشرحوا الدائره المثلثيه كيفاش كنحلوا يعني الحلول، كيفاش كنلقاو الحلول ديال المعادلات انطلاقا من الدائره المثلثيه، والتمثيل ديال الحلول كذلك. المهم هادشي اللي كاين، والتوفيق للجميع ان شاء الله. السلام عليكم.